التصليح الموجودة بالارصفه اللي يحطوا لك اياها مالت المرور. هاي عندي ثلاثة هن. شنو؟ عندك اول وحده مانعة، وعندك شو اسمه تحذيريه، وعندك ارشاديه. مانعة وتحذيريه وارشاديه. المانعة لما تكون دائرة، دائما المانعة دائرة اطارها احمر، اكو دائرة بس زرقاء هاي ارشاديه تصير، لكن اذا شفتي دائرة واطارها احمر فمعناتها هاي مانعة. زين، اذا شفتي مثلث القاعدة مالته جوا اطاره احمر فهذا تحذيري. تمام؟ اذا شفتي مربع، مثلث، دائري، ما اعرف شنو، لكن ازرق، ماكو اي اطار احمر ولا اي لون احمر، فمعناته هذا علامة ارشاديه. زين، هنا العلامة التحذيريه اللي هي العفو المانعة اللي هي دائرة وداير ما يدورها الاطار احمر، ممكن يحطوا لك X يعني ممنوع منعا باتا، ممكن يحطوا لك بس خط واحد مايل، فهاي معناتها انه مسموح في الاوقات في وقت الضرورة فقط، يعني ممكن انه توقفين هنا بس وقت الضرورة. مثل عندنا الكورنيش كانوا حاطين به علامات مانعة، زين، اللي هي دائرة وبطنها X يعني ممنوع الوقوف هنا، لكن بعد فترة غيروها. ليش؟ لان قانونا الناس كلها توقف على الكورنيش، صح؟